نتكلم اليوم عن سامسونج نوت 20 5G، اللونين الرمادي والبرونزي. بنفتح الصندوق وياكم ونشوف شنو داخلهم. شحن الجوال، USB-C، سماعة حق الجوال، والقلم. زر التحكم بالصوت، مفتاح التشغيل، الميكروفون، واليو اس بي سي، مدخل يو اس بي سي، والستيريو. نلاحظ ان الشاشة جاية على كامل اطار الجوال. الكاميرا الامامية، يوجد في 3 كاميرات. الكاميرا الوسطى الأساسية 64 ميجا بكسل، العلوية 12 ميجا بكسل، زاوية واسعة جدا، والأخيرة 12 ميجا بكسل للزوم. وعندنا الفلاش وعندنا الميكروفون. شاشة 6.7 إنش، يأتي بحجم 128 جيجا و 256 جيجا. يأتي مع نظام أندرويد 10. يدعم تصوير الفيديو 4K والتصوير البطيء HD. البطارية 4300 ملي أمبير. تدعم الشحن السريع والشحن اللاسلكي. يتوفر بالألوان الأخضر والرمادي والبرونزي. هذا كان كل شيء عن سامسونج نوت 20. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى بالاشتراك ودعمنا بالقناة، وفي أمان الله وحفظه.